عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو نبداو على الصلاه على الرسول. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي زوينه رائعه للبرد، الناس اللي ضاربهم البرد واللي كيكحبوا، اللي عندهم الكحبه واللي صدرهم هكايا مزير عليهم بالبرد. عندي هنا الشيبه عرفتي رائعه في البرد، زوينه بزاف. نشربوها هي اصلا كنديروها في اتاي كتسخن في هذا البرد، كتكون زوينه، كتكون سخونه، كتسخن الذات. اليوم غادي ندير معكم واحد الوصفه اللي رائعه، انا جربتها، كنت مريضه بالبرد وكنت كنكحب وصدري ضارني، ومني درتها من النهار الاول اللي درتها الصدر ديالي اللي تنفس عليا، ما بقيتش كنكحب بزاف وما بقيتش صدري مزير عليا. كنشدو الشيبه كنديرو هكا عريشات، غير عريشات هكا قلال بحال بغينا نديرهم في اتاي، وكنشدوهم وغادي نغسلوهم مزيان، نقيوهم ونغسلوهم ونحيدو ليهم كاع داك الشيء تيكون صفر، كتكون ديك الشيبه كتكون صفرة. ومن بعد ما نغسلوهم غادي نطيبوا الماء، غادي نطيب الماء مزيان حتى كيفتح، كتخرج منه هذيك السبوله ديالو، والماء يكون ديال الصفايه ديال الشريان. صافي من بعد غادي نغسلها وننقيها، وكنحتفظوا بها حتى في الفريغو، كتبقى العام كامل في الفريغو. نديروها هكا في ميكا ونخشيوها في الفريغو. هنا بعد ما غسلتها غادي نطيب الماء كيجلس مزيان، تيطيب حتى يفتح، وكنديروها في هذا الكويس هذا، وغادي نخوي عليه الماء الطيب. الماء تيكون طيب، تيكون خارجه السبوله ديالو، وكنغسلوها بطبيعه الحال بشويه الماء الطيب، تنحيدو ليها تيكون فيها بحال التراب وهذاك الشيء اللي فيها. صافي وغادي نخويو عليها الماء، ونخلطوها مزيان هكا حتى كتطلق لينا هذاك المفعول ديالها. راه وبارطاجيو هذا الفيديو مع الناس اللي كتعرفوهم ضاربهم البرد. جا هاد العام جا التصريف واعر بزاف، جا هاد البرد جا واعر بالكحبه وبالبرد. بارطاجيوه مع الناس اللي مع الحباب ديالكم والصحاب اللي تعرفوهم مراد. راه دواء زوين بزاف، غير جربوا وردوا عليا في التعاليق. غادي نخليه يطلق، تنخليه يطلق مزيان. بعد ما يطلق غادي نغطيوه بواحد الاناء، تنغطيوه هكا بواحد الاناء ولا سميتو، وكنزيدوا عليه واحد المعالقه ديال العسل. هذا انا عندي العسل ديال السانوج، وانتم اي عسل عندكم يكون العسل نوعيه جيده، وكتخلطوا هكا معاه معلقه، وتخليوه يطلق واحد نص ساعه هكاك، بحال نص ساعه كاع تجهدتو، ولا 20 دقيقه. العسل اي الا كان ديال الزعتر حتى هو تيكون زوين. صافي تنغطيو عليه ونخليوه يطلق كي قلنا نص ساعه ولا 20 دقيقه، راه بالزربه الماء الطيب دغيا كتطلق لينا هذيك الشيبه. صافي من بعد ما طلق لينا تيولي اللون ديالو هكا مع العسل، وهي راه ما كتطلقش شي حاجه بزاف، هكا بحال الصفوريه، ولكن شويه المذاق ديالها مار، معليش. راها دواء وزوينه. صافي وكنشربوه هكا، ونتمنى من الله الوصفه ديال اليوم تعجبكم، وما تنسونيش ملي لايك، وإلا جربتوه عجبكم كتبوا لي في التعاليق. والسلام.